انه هذا الانسان انا ما كنتش متزوجة باش نتزوج، داروا العراس وما عرضونيش، كنت نموت عليه انا. انا استغفر الله يا ربي، كون يقولوا لي القبلة منه هو منه، والله من حبي ليه والله يسمح لي على هذا الكلمه، غير نروح نجري موراه. وانتم نساء وعلى بالكم واش راني نهضر، vous comprenez ça، فهمتوا كلام على هذه الحاجه. ومن بعد انا خرجت في les réseaux sociaux قلت كاينه وحده هضرت، jamais ذكرت اسم انسان، jamais ذكرت اي اسم، انا ما ذكرت حتى اسم. وعلاش تنشعتي؟ لماذا تنشعتي ونضتي دايرة حي حيه وتبعتي في les messages وتكتلي في خي؟ ما ذكرتش اسمك، ذكرت اسمك؟ كون ذكرت اسمك نستاهل ونستاهل ويعطيك الصحة كي سبيتيني. انا ما ذكرتش اسمك، ما نذكركش. انا نهار شتك انا والله غير كنت نحبها يا ناس كي نحت الحجاب.